يلا نضحك، يلا نرنم ضحكة وترنيمة، يلا نلعب، يلا نصلي جديدة وقديمة، نتعلم منها محبة الله وكل الناس، منصلي معكم من كل قلبنا بكل إحساس. ضحكي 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 وترنيمة، ضحكي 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 وترنيمة. مرحبا أحباء الأطفال، وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من ضحكة وترنيمة. أنا دايما مشتاق لكم كثير وبستناكم عشان نرتل مع بعض. اليوم أمير وأميرة وفرفور راح يرتلوا لنا ترنيمة. مرحبا أمير وأميرة. مرحبتين. كيفك فرفور؟ تمام. شو أخباركم؟ مبسوطين. أنا كمان مبسوطة كثير عشان بدي أرنم لك ترنيمة خاصة. برافو يا أمير، شو هي الترنيمة هاي؟ ترنيمة اسمها ربي نور بنورك فيا وسط الظلمة اللي حواليا. وحلوة كثير. هاي الترنيمة كثير حلوة ومعروفة للجميع. تعرف مين علمنا إياها؟ مين؟ مدرسة الأحد. أوه. في الكنيسة. برافو. طيب جاهزين عشان نرنمها؟ جاهزين. طيب أنا بدي أساعدكم بالعزف، okay؟ والترنيم. 1 2 3. ربي نور بنورك فيا وسط الظلمة اللي حواليا، انت نور العالم يا فدية، حبك خلصني من الخطية، نور فيا نور فيا نور يا يسوع، خلي النور يملأ أرضنا، يا روح الله املأ قلوبنا، يا نهر الحياة فض النعمة على بلدنا، انشر كلمتك نور لينا الطريق. برافو، بتجنن بتجنن أمير وأميرة وفرفور، صوتكم كثير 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 حلو. شكرا شكرا. صحيح احنا شاطرين؟ شاطرين، برافو، أنا متفاجئ. برافو كثير. يلا نعيدها. يلا نعيدها مع حبايبنا الأطفال. يلا 1 2 3. ربي نور بنورك فيا وسط الظلمة اللي حواليا، انت نور العالم يا فدية، حبك خلصني من الخطية، نور فيا نور فيا نور يا يسوع، خلي النور يملأ أرضنا، يا روح الله املأ قلوبنا، يا نهر الحياة فض النعمة على بلدنا، انشر كلمتك نور لينا الطريق. برافو برافو. شو رأيكم نسويها كمان مرة؟ يلا. okay؟ هي كثير كمان مرة يا أمير، بس كمان مرة، okay؟ واحد. حاضر بس عشانك ها. يلا مع حبايبنا الأطفال. 1 2 3. وسط الظلمة اللي حواليا، انت نور العالم يا فدية، حبك خلصني من الخطية، نور فيا نور فيا نور يا يسوع، خلي. برافو برافو أمير وأميرة. اليوم لا داعي للتصفيق. شكرا شكرا. برافو يا أمير. طيب ما تنسوا هاي الترنيمة كثير كثير حلوة أمير وأميرة، شكرا كثير على هاي الترنيمة يا فرفور كمان. إنه تنسوش إنه نور العالم هو يسوع المسيح. وهلا حبايب الأطفال لازم نودع أصدقائنا ونقول لهم بنشوفكم في حلقة جديدة. Bye. Bye bye. قولوا لهم bye.